السلام عليكم. شفتوا هذه اسمها بوت فلاي النبر. طبعا هذه من الذباب المؤذي جدا، تجي يرقة. شوفوا كيف شكلها، تتغذى على الدم. تكون طبعا تعشعش وين يا اخواني؟ تحت الجلد. يبدأ يتغذى على اللحم ويقضي على الطيور وعلى الحيوانات. دائما تجي في الحيوانات والثدييات وكثير، وتنتقل للإنسان، فلازم ننتبه منها. تجي بمكان وسخة. هذه بعض أشكالها. شكرا لك ولمتابعتك. اشترك في قناتي وحياك الله. هذا حسابي الجديد. السلام عليكم.